كيف الجميع؟ الله يسعدكم. اليوم أحد وعطلة باسطنبول، قررنا نروح رحلة ونعمل كبة مشوية حلبية بالرحلة. خليكن معي مشان تشوفوا الكبة وتشوفوا تفاصيل الرحلة كاملة. وهي مثل ما لكم شايفين الكبة بمرحلة التحضير. هلا بس تنشوى ان شاء الله راح افرجيكم اياها، الطعمة خرافية. شوفوا لي المنظر اللي بشل. وهي المرحلة الثانية للكبة، رايحين نخلص. هلا بصوركم اياها الصورة النهائية. وهي اخواتي النتيجة النهائية للكبة. والله كتير اشتهيتكم، شي كتير لذيذ. طبعا اخواني هذا الشكل اللي عم بصور لكم اياه هلا بعد ما اكلنا الكبه، والله اشتهيتكم كتير. المنظر جدا رائع والهواء كتير نظيف. طبعا هاي المنطقة اسمها كيراج، تابعة لبلدية افجيلر في ولاية اسطنبول. مثل ما لكم شايفين المنظر كتير كتير ساحر. والله اشتهيتكم تكونوا معي بهالرحلة الحلوة. إذا عجبتكم هالرحلة لا تنسونا من ال like والاشتراك في القناة مشان تشوفوا الرحلات الباقية. رح أضل عم بصور لكم أشياء بهذا الجمال. وهذا الطرف الثاني من النهر مثل ما لكم شايفين. هون كمان في منظر جدا جدا خرافي.